السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم العيش البلدي، وهقولك ازاي تظبطي العجينة في الصيف والعيش كمان يرتفع معاكي ويبقى طري بعد السوا. بس يا ريت تتابعي الخطوات للاخر، ويا ريت لو اول مرة تشرفيني يا ريت تدعميني باللايك واشتراك للقناة علشان يوصلك مني كل جديد. اللهم بارك، العيش بجد طالع تحفة، وعملته كمان بدقيق الحبة الكاملة. العيش الاسمر بيكون صحي وكمان سنة عن الرسول عليه الصلاة والسلام. تعالوا بقى نشوف الطريقة المظبوطة. في الأول بنسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. أول حاجة احنا لازم ننخل الدقيق علشان الجو حر، وفي الصيف نتأكد ان الدقيق مفيهوش أي حاجة، وكمان نتأكد ان هو نظيف جدا. فأنا نخلته بالمنخل السلك، فتبقى معايا كده شوية نخالة اللي هما بيكونوا خشنين قوي. فأنا طلعتهم كمان علشان فيهم حاجات تانية، يعني هما كده حوالي كده 4 معالق كبار. وكل بقى الدقيق اللي معايا فيه النخالة دقيق أسمر. هضيف بقى مع الدقيق معلقتين كبار ملح ومعلقتين كبار خميرة فورية، يعني على الميزان 20 جرام. ما نكترش بقى خميرة في الصيف علشان الخميرة بتبوظ معانا العيش البلدي. الكمية القليلة هتاخد معاكي قد الكمية الكبيرة، علشان الكمية القليلة شغلها قليل فبتخلص على طول، اما الكمية الكبيرة فبتاخد وقت. ما نقدرش نكتر خميرة علشان ما تخمرش قوي وريحة الخميرة تبقى ظاهرة قوي في العيش. بعد كده انا جبت ميه عاديه خالص من الحنفيه. بس بص بقى انا بعجن العجينه ازاي. انا في الاول نزلت بالميه واحده واحده لحد ما الدقيق اختفى، وبعد كده لتيت العجينه على اليابس، وبعد كده انا بطري فيها. في اول العجين هتلاقي العجينه بتتقطع، وكمان هي كل ما تمسكيها تتقطع معاكي علشان هي لسه ما تلتتش، وكمان ان انت لسه بتطريها. خلي بالك وانت بتطري العجينه لو لقيتيها بتتقطع ما تقلقيش خالص. كل ما تعجني بقى في العجينه اكتر كل ما العجينه هتنعم معاكي وهتضطر، وكمان هتكوني خدمت العجينه. في اول العجينه كانت بتتقطع معايا زي ما انتوا شايفينها كده، بس بعد كده هتشوفيها معايا في نهايه العجين. يا ريت بقى في اي معجنات تمشي على نفس خطوات العجين، تعجني العجينه يابسه وان احتاجت معاكي ميه تقدري تطريها. اما العجينه الطريه هتغلبك جدا وانت بتعجنيها، وكمان هتتلزق معاكي على المطارح وتغلبك. شايفين ملمس العجينه ما شاء الله خلعت من ايدي، وكمان العجينه ناعمه وعملت معايا فقاعات كده. العجينه ما شاء الله مظبوطه 100%. وعلشان بقى نعرفها مظبوطه كمان اكتر، هنقطع بقى الرغيف ونخليه كده على العجين من فوق. لو سرح معانا على بسيط يبقى كده العجينة مظبوطة، ولو سرح جامد يعني فرش على العجينة جامد يبقى كده العجينة طرية، ولو ما سرحش خالص تبقى كده العجينة يابسة ولسه عايزة مية. كده العجينة ما شاء الله مظبوطة 100%. ببل بس ايدي مية واعجنها تاني. لو لقيتيها بقى طرية وسرح معاكي جامد يبقى كده تضيفي دقيق واعجنيها تاني. ولو ما سرحش معاكي خالص يبقى كده العجينة يابسة لسه عايزة مية وطريها. يعني اهم حاجة الاختبار اللي احنا بنعمله علشان بس العجينة تبقى معانا مظبوطة والعيش يطلع معانا طري وكمان يرتفع. اهم حاجة هي خطوة العجين، وانا عايزاكي بس تظبطي العجينة وبعد كده هتلاقي نفسك بتعرفي تخبزي العيش البلدي. بعد كده بلم بقى العجينة وبغطيها، يعني انا هكفي عليها صينية علشان كده مش هضيف دقيق. لو انت هتغطيها بملايات العجين هترشي دقيق على العجينة وترجعي تغطيها، بس انا هكفي كده عليها صينية. فعلمت الطشت وهكفي عليها الصينية وهسيبها لما تختمر. اهم حاجة بقى وقت الخمر، اخد معايا بالظبط ساعة ونص ولقيته اختمر. قمت بقى برشيت النخالة على الفرشة كده جنب الفرن. لو هتعمليها في صواني تقلي شوية النخالة علشان ما يلزقش معاكي، وانتي بتقطعي كمان تدي مسافة بين الرغيف والتاني علشان لسه هيخمر وما يروحش لبعضيه وتعرفي تلقطيه. وكمان لو لسه مبتدأ ما تكتريش تقطيع قوي في الصيف علشان ما يخمرش وريحة الخميرة تبقى ظاهرة قوي في العيش. اعملي بقى صينية او 2 ولما تخبزيهم قومي بقى وطي الفرن وقطعي غيرهم علشان بس العيش يطلع معاكي مظبوط. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وانتي بتقطعي بتاخدي العجينة على حرف الطشت وتضغطي عليها شوية هتلاقي الرغيف اتقطع معاكي. انا قطعت كده بقى نص الفرشة، يعني انا بقطعها كده على مرتين. اول ما بشغل بقى الفرن بيسخن بقطع بقية الفرشة علشان انا بخبز لوحدية ومحدش هيقطع لي. في الوقت اللي الفرن سخن فيه انا قطعت بقية الفرشة. باجي بقى اخبز الشوية اللي انا مقطعاهم في الاول بيكونوا اختمروا. بنجرب اول رغيف لو لقيناه مظبوط ومفيهوش اي نفطة بكمل بقى بقية الخبيز. النفطة للناس اللي هي مش عارفاها هتخلي معاكي سمك الرغيف تخين قوي من تحت ومن فوق هيكون رقيق، وكمان هيتحرق وهو بيستوي كده بيبقى الرغيف فيه نفطة. بس من اول رغيف جربته اللهم بارك لقيته ارتفع وكمان سواه كان حلو جدا. الرغيف بقى اللي بيرتفع انا بوطي النار خالص علشان ما يتحرقش معايا، يعني بوطي الشعل شوية. واهم حاجة قبل ما نرمي اول رغيف لازم الفرن يكون سخن جامد، وبعد كده بنوطي البلاطة خالص ونخلي الجنوب عالية. من اول رغيف انا خبزته اللهم بارك طالع معايا مظبوط. انا هكمل بقى بقية الخبيز.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ريت بقى لو لسه بتشوفيني يا ريت تدعميني بلايك جميل منك. يلا بقى حطوا اللايك وتعالوا نكمل مع بعض بقية الخطوات. انا قربتلك التصوير اكتر علشان تشوفي الرغيف وهو بيرتفع. الرغيف بيرتفع علشان العجينة كانت مظبوطة واتلتت معانا مظبوط. يبقى اهم حاجة ان احنا نظبط العجينة. بصي بقى على التسوية، اول ما الرغيف ارتفع انا وطيت النار خالص علشان اديره وما يتحرقش معايا. واهم حاجة التسوية، يعني انت لو لسه مبتدئة بتوطي النار خالص، وكمان لما تيجي ترميه وطي النار علشان ما يتلخبطش معاكي وانت بترميه. ولو عايزة بقى تتعلمي الريحة بسرعة امسكي بقى المطرحة كده من تحت اليد. المسكة دي هتخليكي تعرفي ترحي. ولازم كمان يكون معاكي شوية نخال على شوية دقيق تخلطيهم على بعضيهم علشان ترشي منهم المطارح والرغيف ما يتلزقش خالص. كل الخطوات دي مهمة جدا ولازم تمشي عليها. مسكة المطرحة بقى من تحت اليد كده هتخليكي تعرفي ترحي. جربيها وقوليلي. ولو لسه مبتدئة جربي يعني في كمية اقل، بس اهم حاجة تظبطي الخميرة وكمان العجين. العجينة المظبوطة هتلاقي العيش كله بيرتفع. وحجم الرغيف بقى لو مش عايزة تعمليه حجمه كبير اعمليه على حسب ما انت عايزاه وعلى حسب ما تعرفي ترحيه. يعني احنا لسه في الاول بنتعلم، ما نعملش بقى حجم الرغيف كبير. هتعمليه بقى حجمه على حسب ما انت عايزاه، وتمسكي بقى المطرحة من تحت اليد ويكون جنبيكي شوية نخالة على شوية دقيق وترشي منهم المطارح. من اول رغيف هترميه لو لقيتيه بقى فيه نفطة هتصبري بقى عليه شوية، ولو طلع معاكي مظبوط يعني سواه حلو جدا من فوق زي من تحت، وكمان سمكه يكون يعني من فوق قد من تحت، هتكملي بقية الخبيز. وفي خطوة كمان ممكن تخلي العيش ينفض معاكي لو انت عملتيها. وانت بتقطعي كده من الطشت او الحلة خدي على طول، يعني ما تفشيش الخمر، ورصي كده او اضغطي على حرف الطشت او الحلة ولمي الرغيف بسرعة، ما تعوديش تفشي الخمر. وتسيبيه بقى على النخالة كده ربع ساعة. وكمان بتشغلي الفرن قبل ما تخبزي ب10 دقايق يسخن. كل الخطوات دي هتعمليها هتلاقي بقى نفسك من اول رغيف هيطلع معاكي مظبوط. بس اهم حاجة ان انت تخليه يخمر معاكي مرتين، مرة وهو في الطشت والمرة التانية على النخالة. اهم حاجة بتقلي النخالة قبل ما بتقطعي علشان الرغيف ما يلزقش معاكي، وكمان ساعة ما تلقطيه يبقى قعره متساوي. بتيجي بقى بترحيه وترميه بتلاقيه بيرتفع. انا عملت معاكم العيش البلدي بطريقتين، عملته بالمطرحة، وانا عارفة جدا ان العيش البلدي بيبقى صعب جدا على المبتدئين مسكة المطرحة. بس بعد ما هتجربي مسكة المطرحة اللي انا قلتلك عليها وعجينتك تكون مظبوطة وكل الخطوات تمشي عليها مظبوط، ان شاء الله تعرفي تعملي العيش البلدي بالمطرحة. عملته معاكم بقى بطريقة تانية من غير مطرحة خالص ومن غير فرن، واللهم بارك كان بيرتفع كله. وسويته على عين البوتاجاز يعني ما دخلتوش فرن خالص. الفيديو موجود على القناة، يا ريت ترجعي تشوفيه، بجد هيفيد ناس كتيرة قاعدة في مصر او بره مصر. طريقته سهلة جدا وهتعرفي تعملي العيش البلدي. بصراحة هو العيش البلدي اللي انا عملته على المصفى هو سهل جدا للمبتدئين. اما العيش اللي بالمطرحة بيكون صعب في الاول، بس لو مشيتي على الخطوات هيطلع معاكي مظبوط. انا النهاردة عملت دي الاسمر، دي الحبة الكاملة، بس طريت العجينة شوية علشان يبقى طري معايا بعد السوا. واللهم بارك زي ما انتوا شايفينه كده طري، واللهم بارك بجد تحفة، وتسويته كانت تحفة جدا. بتمنى بجد ان انت تجربيه، بتمنى بقى ان انت تنسانيش بلايك ولا اشتراك للقناة.